بونجور مي شيرز élèves. هاد لا فيديو هذا مهم ليكم بزاف لجميع المستويات، يعني اي نيفو بالنسبه للابتدائي، بالنسبه للكوليج، بالنسبه للليسي. غنجاوب غير على لي كومونتير اللي كتخليو لي انكم دخلتوا ما فهمتوش الاستاذ شنو كيقول بالفرنسيه. حيت ديجا ما عندكمش واحد الفوكابولير، ما عندكمش باجاج، ما كتعرفوش فرونسي. دابا باغيين تعرفوا الفرونسي، شنو غديروا؟ كيفاش غتفهموا الاستاذ في القسم؟ خصوصا دابا المواد العلميه، كيفاش غادي تفهموهم بالفرنسي؟ ما انت ما كتعرفش اصلا الفرنسي العاديه، كيفاش غتفهم؟ دونك انا غادي نعطيكم واحد، هي بصراحه راه ما كايناش شي وصفه سحريه من اول من اول فيديو ولا من اول حصه، ولا تسمعها صافي تولي كطيح فرنسي. فرنسي راه كتعلم، فرنسي راه خصك تعلمها وتطلع من الاول، ولكن الا لقيتي راسك انت من الاول ضيعتيها، ها هي الطريقه اللي كيفاش خصك تشدها. يعني من دابا غتبدا واحد مجهود كبير انك انت درتي في بالك، يعني جاتك الرغبه، هذه اول خطوه زوينه. جاتك الرغبه وسولتوني في لي كومونتير كيفاش نعرفوا شنو خصك دير، شنو هما المحاولات البساط اللي خصك ديرهم في القسم باش ترجع داكشي اللي فاتك واللي ضاع عليك، زائد المجهودات الاخرى اللي غدير في الدار. وعمق كل مره نعاونكم بلي فيديو اللي تستافدوا منهم فرونسي. دابا مثلا في القسم، يعني انا نعطيكم في القسم اول حصه كتدخل الاستاذ غيدير التعارف، انت ما فاهمش شنو كيقول ياك، ما فاهمش شنو كيقول، ما غتعرفش تجاوبه. من يطرح لك السؤال ديال التعارف انت ما غاديش تعرف تجاوبه. هذه حاجه. يعني انا ديجا دايره، هنا كتشوفوا انا هزيت هذه من الفيديو، انا ديجا دايره فيديو ديال اول كونفرساسيون ما بين الاستاذ والتلاميذ، حيت راه كاين اللي بدا وكاين اللي مازال ما بداش. كاين دابا حنا كنمشيو، كاين بعض القسم انا كيجيك التلاميذ، بعض المره ما كيجيوش التلاميذ، كيقولوا واه الاثنين عاد نمشيو نقراو. يعني دابا نهار الاثنين ان شاء الله عاد كاين اللي غيبدا، وعاد اللي غيشوف الاستاذ عاد يشوف التلاميذ كاملين، يعني غيبدا يدير التعارف معكم، غتبداو ديروا التعارف. اذا انا غادا نشرح لكم غير واحد شويه ديال التعارف، وغادا نخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف، حيت انا ديجا دايره الفيديو، ما بغيتش نعاودو، نبقى غير كنعاود الهضره ونطول عليكم. ولكن نعطيكم دابا الحاجات. انا هذا الفيديو هذا اللي دابا كندير غنقسم فيه ثلاثه الحاجات خصكم تعلموا اليوم. اول حاجه هي بعدا التعارف، انت ما عندك حتى فكره وغيسولك وغتحرج وما تعرفش تجاوبه. اذا نعطيو اكزامبل شنو غادي يقول لك الاستاذ، ومن بعد الفيديو غتشوفوا انا حط لكم الكمالات الفيديو في صندوق الوصف. هادشي العادي البديه الاولى قلت لكم الكماله نخليها لكم. بونجور مي زيليف، كومون طاليفو اجوردي؟ يعني كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين اليوم؟ بخير. كومون طاليفو، كومون طاليفو اجوردي؟ انا درت هزيت غير هاد اللقطات من الفيديو اللي خدمت، تستافدوا منه. الجواب ديالو زعما كيفاش تجاوب الاستاذ، تقول له جو في بيان ميرسي، نوزالون بيان ميرسي، حنا مزيان بخير. انا قلت لكم الجواب غتلقاوه في الفيديو، دابا غير كنعطي لقطات وكنفهمكم ها شنو اللي خصكم تضبطوا. راه ما يمكنش انت تمشي للوسط تضبط من الاول، غادي خطوه بخطوه. اول حاجه بعدا نهار ما يهضر معك الاستاذ فهموا شنو يقول. جو سوي فوتر ميتريس، غتقول لكم انا الاستاذه ديالكم دو فرونسي بور سيت اني لهاد السنه. اي جو مابيل امينه، يعني غتعرف براسها. وسميتي امينه، جو مابيل امينه. Alors ou دابا maintenant دابا. alors donc دابا c'est votre tour، الدور ديالكم de vous présenter، يعني تقدموا راسكم. présenter هي تقدم راسك. qui se lance، شكون يبدا؟ كي هي من، se lance يعني يلونسي، شكون يبدا؟ هنا في الفيديو عندي بزاف ديال التلاميذ بداو، انا فلان سميتي كذا وفين ساكن وكنعيش وكندير واش الهوايات ديالي وشنو كيعجبني وشنو ما كيعجبنيش. غتلقاو كلشي في داك الفيديو هذا، خليت لكم غير دي زيكزامبل، غتلقاو كلشي في داك الفيديو. نعيب ليه هضر غتقول عاوتاني سي بيان كيلكان دوطخ، يلاه شي واحد. هذه اول حاجه بعدا غتلقاو داك الفيديو. ثاني حاجه شنو خصكم تعرفوا؟ كيفاش تفهم اسئله النص. كيفاش تفهم؟ يعني صافي الحصه التعارف راه نهار وعدوز ياك، نهار وعدوز. اول حاجه مهمه، اي حاجه ما عرفتوهاش واستاذ قالها بالفرنسي كتبوها في ورقه، شريو كارني. راه انت الفرنسي ما كنعرفش لا ما كنعرفش عاد كتشكيو، كتعرفوا تشكيو وديروا شي حاجه تبدلوا. بدل واش بغيتي انت تقول انا ما كنعرفش الفرنسي تنزل عليك؟ ما تبقاش تشكى، وبدل داك الشكوى ديالك الحقيقه. شريو كارن اللي قال الاستاذ الفرنسي ما فهمتيهاش قيدها، راه الاستاذ ملي كيدخل معاكم راه نفس الهضره كتعاود، اللي كيقولوا اليوم كيقولوا غدا. يعني راه ما كيقولش ماشي كل نهار كيهضر معكم في مواضيع، يعني داكشي اللي كيهضر على القرايه راه كيتعاود. دابا كيفاش نفهم اسئله النص؟ بعد تبداو الدروس تبداو القواعد. انا دايره عاوتاني فيديو شارحه فيه جميع اسئله النص اللي كتحط بالترتيب، جميع الاسئله اللي كاينه. دابا انا هنا دايره واحد ثلاثه ديال
ثلاثه الاسئله ولا اربعه نعطيكم اكزامبل غنشرحهم لكم، ولكن غنحط لكم في صندوق الوصف فيديو فيه جميع الاسئله، اذا انت وشرحهم بالعربيه والجواب ديالهم عادشي تشدهم وتكتبهم في كارني وتكتبهم بالعربيه وتفهمهم مزيان. ملي الاستاذ يقرا النص ويبدا يطرح السؤال انت تفهم هذا السؤال، خصك تحفظه، هذه اول حاجه هي خصك ديرها، ومن بعد نبقى غادا معكم شويه بشويه. دو اتيري سو تيكست، كيقرا النص وشنو كيقول لك؟ دو هي اين، اتيري هي مقتطف منين ماخوذ هذا النص. اذا منين ماخوذ هذا النص هذا؟ كتمشي تهبط لمصدر النص، كتعطيه السميه ديال اللي مكتوبه تما، واخا ما تعرفهاش تقرا له داك السميه، هذا هو مصدر النص، وهذا هو اول سؤال كيتحط في الامتحان. ودابا نتوما راه يولي عندكم موحد بالنسبه لجميع المواد، يولي عندكم الفرد الثالث اللي هو موحد، يعني بحال المحل اللي يولي عندكم، يعني النقطه غادي تزاد، المعامل غادي تزاد، يعني خصك تركز هذا العام هذا فيه تحدي لكم. اذا ملي كتبغي تجاوب كتجاوبوا بهذه الطريقه اللي مكتوبه بالكحل، سو تيكست اتيري، هذا النص هذا مقتطف دو، وكتعطيه السميه اللي في مصدر النص. ولا كيطرح لك السؤال الثاني، كيلي لا سورس دو سو تيكست، نيشان كيقول لك شنو هو مصدر النص، لا سورس هي مصدر، اذا لا سورس دو سو تيكست اي، وكتجاوب. خصك تعود على طريقه السؤال، غنبقى نعطيكم نصوص ونعطيكم اسئله ونخدموهم هكا، نبقى نعطيكم شي نص صغير ونخرجوه تتعودوا على النصوص باش في الامتحان ما يكونش عندكم مشكل. اكزامبل، سو تيكست est-il tiré d'un journal، كيقول لك هذا النص واش مقتطف من جورنال، ده مثلا كونت، ده هادي بويم، انت كتجاوبوا. هنا مثلا السؤال على كي، شوف هذا الفيديو هذا راه فيه شويه، غنحط لكم فيديو راه حاطه فيه جميع الاسئله، يعني راه غتلقى فيديو اللي بصح باغي يستافد راه غيلقى الفيديو نخليه لكم. دابا غير كنبين لكم ها هما شنو خصكم ديروا، ما بغيتش نعاودو ديجا خدمهم، كنعاود غير نبين بلي انا خدمتهم تشوفوهم ضبطوا هادشي. بقى غدا معاكم في الدروس ديالكم، راني كنحط الدروس بالترتيب، السابعه والثامنه والسادس والسيزيام السانكيام، قواعد اي تخرج عندكم خليو لي في كومونتير رقم الصفحه اي حاجه بغيتوها، وفي نفس الوقت غنبقاو نديرو كيفاش تكتسبوا الفرنسي في القسم. كي ملي كيسول الاستاذ على كي هي من، اذا نعطيو اكزامبل، كي هي اورغانيزي، يعني شكون نظم اورغانيزي سيت فيت، شكون نظم هذه الحفله. مثلا هذا السؤال كان عندك في النص، ولا السؤال تحت منه كي لوتور، شكون هو لوتور، هو الكاتب دو سو تيكست. هادو من اهم الاسئله الاولين غتحفظهم، كي هي من، لوتور كاتب. اذا انت كل مره تبقى تشوفها كتحط لك السؤال كيسولك استاذ كتقال في الامتحان، انت عرفتي بعدا وحده. كيفاش بغيتي تعرف فرونسي الا ما راجعتيهاش؟ هنا مي اون كروا، مي هي ضع علامه. هنا عندنا اكزامبل في جمله مثلا، مي هي ضع لي فيرب سويفون ا لانفينيتيف. بعد هذا نبقى ندير لكم الكونجيغازون. مي لي فيرب، ضع هاد الافعال هادو فاش في الانفينيتيف. شنو هو الانفينيتيف؟ هو الاصل ديال الفيرب ما مصرفش. مثلا كيعطيكم سؤال اخر، غولي هي ربط. انت ببدا اول حاجه خصك تفهم الاسئله ديال النص، اول حاجه استاذ يهضر انت تشوف فيه تفهم الافعال اللي كنديروا بهم سؤال، بحال غولي ربط، مي ضع، باغ شطب. يعني هنا كيعطيك جمله وكيقول لك باغ لو بتي شاب، يعني كتشطب على الكلمه هي اللي لانتري مثلا الداخله، قال لك شطب هي تشطب على شي حاجه حسب السؤال. هنا انديكي هي حدد. اول حاجه ما كتعرفش فرونسي انا كنقول لكم غتعرف الافعال اللي كنديروا بهم اسئله، وها انت كتستافد من جمله كامله. كان ديك سا دات، لا دات هو راكم عارفينها، كومبيان، السؤال فيه كومبيان. بعد تعرف هاد الافعال هادو ونبقاو غاديين كل مره نحطوهم في جمل، انت كتستافد من الفعل كتستافد من الجمله، ما يبقاش عندك مشكل. كومبيان مثلا، كومبيان ديليمون، اليمون يعني عناصر، سونتيل كومبوز يعني مناش مكون، هاد مناش كومبيان دو ستروف هذا كنعطيكم دي زيكزامبل. راه تشوفوا الفيديو غتلقاوني شارحه فيه بزاف، مبغيتش نطول عليكم، انا راه بحال شاركه 3 الفيديوهات هنا. دابا كيفاش تهضر مع الاستاذ في القسم لداخل، يعني بغيتي تقول ما فهمتش او فارض عليك انك تهضر معاه بالفرنسي، ما يمكنش تهضر بالعربيه، بغيتي تتحرك، بغيتي تجيب ستيلو، بغيتي تنوض، هادو اهم حاجات في القسم. انت هادشي اللي محتاج دابا كاول خطوه، محتاجين هادشي. وعاد داكشي اللي كيقولوا الاستاذ في القسم حتى هو ما درتوش هنا، ولكن غنخليه لكم في فيديو. سولك الاستاذ على فين هو التمارين ديالك، هنا شنو باش تجاوبوا نتايا، انت خصك ضروري تجاوب بالفرنسي. جي اوبليي، نسيت، مي دوفوار، الواجبات ديالي على ميزون. انا بديت لكم اول جمله كتعجبكم ديما كنقولها، هاد نسيت ديما كتنساو. ولا جي اوبليي مون ليفر، فين هو الليفر؟ يقول لك ليفر تقول له جي اوبليي مون ليفر. راه تلقاوني في فيديو حاطه لكم بزاف د الجمل نتوما اللي كتقولوهم محتاجين تقولوهم، هادو خصكم تحفظوهم.
سيروا معايا بخطوه بخطوه، عيسالي العام تلقاو راسكم مزيان باش ما يطلعوا لي نيفو الاخرين ما تحسوش براسكم مزيرين. بالنسبه للابتدائي اللي كيقولوا جو بو واش نقدر، جوتي رمي، جوتي يعني اللوح، لو بابيي الورقه، دون لا بوبيل واش نقدر نرمي الورقه في لا بوبيل. جو بو هي واش نقدر، ديما انت تستعمل داك واش نقدر نوض، واش نقدر نبدل بلاصتي. جو بو هي جو بو واش نقدر، لو فيرب بوفوار. امبرانتي، امبرانتي هي نتسلف ان ستيلو، انت باغي تسلف ستيلو وتتفرج عليك تهضر فرونسي، اذا هادو ملي كتهضر انت بهم فرونسي هادشي اللي تحتاجو في القسم. ديما واش باغي نتسلف، باغي نوض، باغي نمشي للطواليت، باغي نبدل بلاصتي، نسيت استاذ كيفاش كتنطق هادي عافاك عاود ليا. هادو كلهم غتلقاوهم في الفيديو، غنحطو لكم في هذا الفيديو هذا في صندوق الوصف ديالو، تراجعوه مزيان وهكا كتكتسب فرونسي شويه بشويه في القسم. حنا كنهضروا على الفرونسي ديال القسم، ماشي اللي غتهضر بها برا في الزنقه، هذيك بوحدها عاوتاني والمراجعه ديالها بوحدها. ها هي جو بو عاوتاني ديما انت تستعملها لو فيرب بوفوار. جو بو بروندر، بروندر يعني ناخذ اون ريغل، بغيتي نستعرك كتقول جو بو بروندر اون ريغل. جو ني با كومبري، مثلا استاذ تشرح شي حاجه طرح لك السؤال وانت ما فهمتيش، ولا شرح الدرس ولا شرح شي حاجه وما فهمتيهاش بغيتيه يعاود، قول له جو ني با كومبري ما فهمتش. فو بوفي واش تقدر، اكسبليكي تشرح encore une fois يعني encore يعني مره اخرى une fois. مثلا استاذ قال لكم شي كلمه وانت ما فهمتيهاش بالفرنسي، قلتي راه نقيدها ونمشي للدار نقلب عليها وما عرفتيهاش كي كتكتب، بغيتي تكتبها صحيح، شنو غتقول له؟ سا سيكري كومون، هاد الاولى اللي الفوقانيه سا يعني هاد الكلمه اللي قلتي، سيكري كيفاش كتكتب يعني سيكري كتكتب كومون كيف. ولا في ليفر كتقرا شي حاجه وما عرفتش كلمه جات صعيبه ما عرفتش تقراها، غتقول له كومون سا سو برونونس، كيفاش هادي سو برونونس يعني كتنطق كيفاش نقراها. je ne comprends pas ce qu'il faut faire. عطاكم تمارين وقال لكم يلا نعطيكم 5 دقائق 10 دقائق خدموا، انت ما عرفتيش شنو غدير كتقول له je ne comprends pas ما فهمتش ce qu'il faut شنو يجب نفعل، ما فهمتش شنو خصنا نديرو. ولا تقول je n'ai pas compris la question ما فهمتش السؤال، هكا كتخليه هو يعاود يشرح لك وانت ديما ما تفهمش وانت ديما كتهضر كتقول نفس الجمله فرونسي ها هي صافي سقطت لك في راسك. هنا مثلا تقول له je ne sais pas faire l'exercice c'est difficile، ما عرفتش ندير l'exercice c'est difficile صعيب عليا، باش هو يجي يعاونك ويشرح ليك. j'ai eu هنا لو فيرب avoir في الباسي كومبوزي هو j'ai eu يعني حصلت une bonne note يعني حصلت على نقطه زوينه، j'ai eu une bonne note يعني عندي نقطه زوينه. qu'est-ce que ça veut dire، مثلا قال الاستاذ شي حاجه ما فهمتيهاش تتنوع ما فهمتيش تقول جو ني با كومبري اللي درنا في الاولى، تقول كيسكو سا فو دير شنو بغيتي تقول بهاد الكلمه يعني شنو كتعني هذه كيسكو سا فو دير. هنا كيل اكزرسيس ان تمرين كيل اكزرسيس il faut faire اللي خصنا نديرو. هنا راه الحاجه اللي انت مضطر انك تقولها يوميا في القسم غتشدهم وتحفظهم. انا قلت لكم غنخلي لكم فيديو في صندوق الوصف فيه بزاف الجمل، قيدوا اللي تحتاجوا اللي تعجبكم وحفظوا هكا كتكتسب. جو بو اكرير او طابلو واش نقدر نكتب في الطابلو. جو بو بارلي احمد باغ اكزومبل بغيتي تهضر مع صاحبك على شي حاجه تقول جو بو بارلي. وكاين نكملوا الفيديو دابا. هذه حاجه اخرى ندوزو لها يعني كنعطيكم النقاط اللي نتوما خصكم تبحثوا عليهم وتقلبوا عليهم وتستافدوا منهم. دابا كيفاش نفهم المواد العلميه بالفرنسي، هادو اول خطوات تدخل كتلقى راسكم بلوكي فيهم. المواد العلميه بالفرنسي حتى هي اول حاجه شنو انت غتقرا بالفرنسي المات، عاد داك المصطلحات كلهم غترجمهم، ما كاينش اللي ما كيترجمش. غتمشي تترجم كيقول لك حسب هذه ودير هذه وضرب هذه في هذه وجمع هذه ساك دير تعرفهم. غتمشي تشد داك المصطلحات اللي كتعاود لك ديما في الاسئله ديما وتشرح وتكتب فوق الكتاب بالعربيه باش تحفظهم، تكتبهم في ورقه تكتبهم في كارني، المهم باش تحفظهم ترجمهم. هذه اول حاجه ترجم بعدا باش تفهم السؤال. خلينا من انت واش كتفهم الماط ولا ما كتفهموش ولا الفيزيك ولا السيونس، المهم بعدا كترجم باش تفهم بعدا شنو المطلوب منك. هذه اول خطوه. بالنسبه لكاين الماط فيزيك سيونس ياك، انا الماط دايره فيديو مترجمه فيه الكلمات كاملين اللي كتحتاجوا بالماط بالنسبه للهندسه وبالنسبه للجبر، المهم بالنسبه لكل شيء البديه الاولى ديال الحساب والجمع والضرب غادي نخلي لكم حتى هو في صندوق الوصف. من بعد نشوف معكم ندير لكم الترجمه ديال الفيزيك داكشي اللي كتحتاجوه والترجمه ديال السيونس. عندكم شي مشكل في شي كلمات تخليهم ليا في الكومونتير نترجمهم لكم مثلا الا ما عرفتوش ليهم.
حاجه اخرى باش تزيد تفهم المواد العلميه، عاد تمشي تشد العنوان ديال داك الدرس اللي انت دابا ترجمتيه وفهمتي، عاد تمشي تقلب عليه في اليوتيوب على شي استاذ كيشرحو بالعربيه، يعني ملي كان داك الدرس بالعربيه ولا استاذ كيشرح بالعربيه باش انت تفهمو. اذا انت تفهم الدرس بالعربيه، تفهم الكلمات، عاد اجا قلب عليهم بالفرنسي، يعني خصك دير مجهود باش تفهم هذا الشيء، راه ما ينزلش عليك الوحي. ايوا كنتمنى لكم التوفيق. هادشي اللي نقدر نقول لكم دابا، غادي نخلي لكم لي فيديو ديال هاد النقاط المهمه في صندوق الوصف، ودروس كاملين ديال لي نيفو كاملين راه كنخدمهم ودرتهم بالترتيب، يعني غنبقى نخدم ورقه بورقه صفحه بصفحه، يعني غنبقى غادا بالترتيب قواعد كلشي. مره نديروا قواعد يعني عامه. احتاجتوا اي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، شي درس وصلتوا له انا كنت مازال ما وصلتلوش في اليوتيوب، خليو لي النيفو ديالو رقم الصفحه باش نخدموا معكم، ويكون خير ان شاء الله.